السلام عليكم شباب بنات، شلونكم؟ ان شاء الله كلكم بخير. اليوم جايب لكم طريقه رشق انستغرام من كل حساب وهمي تقدر تحصل 1000 متابع. يعني انت كل اللي عليك توفر له مثلا ثلاث حسابات يعني كل ساعة تحصل 3000 متابع، وهاي الحسابات الوهمية تقدر تستخدمها مرة ثانية، يعني عادي. تمام عمري حبايب قلبي، اللي يحب ارشق المتابعين الانستغرام دون لا يتعب روحه ولا اي شيء، مجرد بيزار خمس تعليقات انا اختار واحد ارشق 500 متابع. قناة العروض الرشق تحت في صندوق الوصف، اختار العرض اللي يعجبك وانا ان شاء الله ما اقصر ويا اي واحد. تمام عمري، يلا نبلش. هاي شنو؟ ايش قد؟ شوف عمري، بس خلي يحمل. شوف هاي عمري هاي مواقع 20 موقع. انا ما جايب لك موقع واحد اقول لك والله ها استخدم هذا الموقع وراح تحصل الان، لا عمري، ما مو بهذا النوع. انا اجيب لك 20 موقع، يعني تخيل وياي تستخدمهم كلهم بحساب وهمي واحد، حساب وهمي واحد تستخدم به بكل المواقع. تمام عمري، مثلا انت تستخدمهم من انصحك يعني مثلا من 20 تاخذ موقع 20 بعدين 19 بعدين 18 وهيك هيك، يعني بالسرعة من 20 وانت صاعد الى الموقع رقم 1، وتبدل الحساب الوهمي، وكل ساعة يعني تقدر ترشق بالحساب الوهمي من جديد، يعني ساعة انت تنتظر ساعة وترشق بالحساب الوهمي من جديد. تخيل وياه. تمام عمري، بهاي الطريقة والله رشقت خلال ساعة او اقل من الساعة، رشقت حساب 1000 متابع وانطيته لواحد من المتابعين، سويت عليه مسابقة بالقناة تليجرام. اذا تحب تشترك، احنا يوميا جاي نسوي هناك مسابقات على رشق، على حسابات، على غيرها. تمام عمري، اذا تحب تشارك بهالمسابقات فاشترك بقناة بالتليجرام، انصحك. تمام عمري، مثلا ندخل على موقع 14 مثلا. تمام عمري، راح تدخل عليه، تدخل كروم، اي متصفح يشتغل طبيعي. تمام عمري، تنتظر يحمل. وين تدوس؟ شوف يعني هي كلها نفس النظام. هاي المواقع تدوس على هاي قريش، هاي العلامة الزرقاء. شو تسوي هنا؟ ثواني عمري خليه يحمل. شو تسوي هنا؟ تدخل بالخانة الأولى يوزرك، وبالخانة الثانية باسوردك. تمام عمري، الأمر يعني جدا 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 بسيط. هذا الحساب اللي يحب ياخذه خليه ياخذه. تمام عمري، شوف عمري هسه راح انصحك كم نصيحة حتى الموقع يرشق وياك فول. تمام عمري، بس انتظر بس. هسه سجل. شوف 400 متابع، هي ما راح يوصل لك 400 متابع حسب تفاعل الموقع. انا انصحك شو وقت ترشق يا عمري؟ انا انصحك ترشق يعني حوالي بال9 الصبح، يعني بهالاوقات الصبحيات او الظهريات. تمام عمري، لكن ما انصحك يعني بالعصرية وهاي، انصحك الليل وبالصبح، والصبحية تكون افضل من الليل بهواية يعني. تمام عمري، هسه النت يومي شوية ضعيف، والنت دائما يكون يعني عند الاغلب يكون النت اقوى عفوا بالهاي، الصبح عفوا. تمام عمري، تنتظر هذا العداد يخلص، او اذا ما تنتظره ما راح انتظره، انت يفضل انت تنتظره. بس خليني اشوفكم السرعة يعني. تمام عمري، هسه نطلع هنا. شوف عمري، شوف ما وصل اي شيء لحد هسه، مو مشكلة لان الموقع هسه ميت تقريبا، لان تفاعل ماكو، يعني الدنيا ريال وتفاعل بالموقع ماكو. بس انت تروح على غير مواقع ان شاء الله يصير وياك شغل. خلينا نجرب موقع ثاني. تمام عمري، نطلع من هالموقع، مثلا راح اجرب موقع رقم 7 مثلا، تختار اللي يعجبك. تمام عمري، نجي ندوس هنا. هذا الموقع اظن شوية هم بيضعف، فراح اطلع مثلا، راح اختار موقع رقم 3، نختار موقع رقم 3 ونقول يا الله. المواقع هسه مو ضعيفة عمري، الطريقة شغالة 100%. بس هسه الدنيا، أنا لو أقدر أصور لك بالصباح، أنا بالدوام أكون بالصبح، فما أقدر أصور لك بالصبح. أنا لو أقدر أصور لك بالصبح كان صورت لك وشفت لك السرعة، شفت لك كل شيء. أنا بالدوام أكون بالصبح فما أقدر أصور لك بس بالليل. تمام عمري، لأن هذا الوقت الوحيد اللي أفضى به. تمام عمري، نجي هنا ندوس نفس الشيء، نفس المواقع كلها نفس الشيء. عفوا تنتظر يحمل، النت يمي جدا ضعيف. تمام هسه حمل عندي. انت تحط هنا، نسيت اقول لك، انت تحط هنا رقم اللي يعجبك. انا افضل احط 150. شوف هسه، شوف ما صارت هاي يعني الجوة. ما راح يرسل متابعين، او يرسل المتابع متابعين بالزايد اذا شد حيله. يعني الموقع هذا مشكلة بالنت. شوف، اي والله وصل. شوف عمري، سرعته تقدر تقول متوسطة. شوف عمري، هو يرسل اكثر من هيك، لكن شوف النت هنا، حتى هاي اللي جوا ما طلعت. من ما تطلع لك الجوا يعني سلم لي مثل ما يقولون. تمام عمري، يعني هاي الجوا اذا ما طلعت لك يعني ما راح يوصلك كم متابع، بس ثلاث متابعين، اربع متابعين. هاي المشكلة شنو مشكلتها يا عمري؟ هاي المشكلة مشكلتها النت اللي هي هنا. اذا طلعت هاي، هذا الموقع يعتبر من افضل المواقع، فاذا طلعت هاي الجوا هي راح يوصلك يعني متابعين 100%، يوصلك حوالي 40، 50 حسب تفاعل الموقع. عمري مثل ما قلت لكم، اهم شيء اهم شيء اهم شيء ترشيق الصبحية، يعني ترشيق الصبحية، تترك هاي الطريقة طول اليوم، تيجي الصبحية ترشق بيها. هذا يعني مختصر الكلام كله. تمام عمري، الزبدة شلون مثل ما يقولون، زبدة الموضوع، ترشق بالصبحية، يعني اضمن حسابك يوصل 10K بيومين. تمام عمري، اتمنى استفادت من الفيديو، لا تنسى ال like والاشتراك وتفعيل زر الجرس. مع الف سلامة.